قديش تو انت؟ 30 40 مليون كنتارت؟ أبغامو أنا وياك على نفس السوق هكا معناها. نعرف لي مش وقته طبعا بوكم الله يرحمه ما عندوش 45 مليون اللي مات اما فما حاجه باه خليكم وصيه شوف عبد بالنسبه ليك انت بوك خلالك 2 هكتارات في ارض جمال و10 هكتارات في ارض جبس وبطبيعه الدار اللي تسكنوا فيها طبعا وخلى البلال ولدك هكتار في ارض جمال بالنسبة ليك أنت يا أماني بنتي بوك خلالك جراج تاع شارع مدريد فيه 50 متر وكرهبته شنو سمحني ظهرني مازال بكري برشا باش نحكيو فيه موضوع كيما هكا أما ما نفهمش علاش علاش بابا يخلي لي أنا تفتوفة ويخلي لك أنت كل شيء شوف أماني الأراضي هذوما من أول الدنيا أراضي عائلة مليك إي وأنا مش أماني مليك مش من عائلتكم أنا أنا ما قلتش ماكش من العائلة انت من عائلتنا اما يا بنتي اسمعني مليح انت بتجي نهار وتاخذ راشي وتجيب صغيرات الاراضي اللي باش تورثها منتي تو باش يمشيو لصغارك وصغارك يحملوا القبوهم يعني الاراضي والاملاك مشات من عيل مليك لعيل دراجي فهمتني عايش بنتي ايش معناتها بابا يعطي الاولويه لقبو مش لبنته بابا يحب اسمه اكثر مني خساره فيا كي يعطيني ارض ولا حتى طرف متاع ارض إيبيه انتي مزيانة وتصلح وزعم عندي فيك دي سوفينيغ طيارة اما ومن بعد باش تعيشني تقول انتي ما يهونش يعطيوني ارض على خاطرني بنته مش ولده ما نعرفش انا ما فهمتش يا اخي معناها ما يهمش كان خير من احمد في القراية ولا في التخمام نحلف عليه هذيك كان يظهر له تبيع ارضه وارض جديد ويزيد يشري كرهبة لمرته نحب نعرف معناه واحد كي بوه يخلي له ارض ما بش يعيش منها ولا بش دخل له فلوس ونكد بزوان هكا ولا ليه في بالي عديناه الوقت اللي لازم نلقى راجل يصرف عليا ونقعد تحت رحمته حتى انا نخدم صحيح ولا ليه تجي وبعاد تعرف تصورش قديش فرحان اللي باش نوليو مسيو اي مدام تريكي بلوتو مسيو تريكي اي مدام مليك واش تقصد ما نقصد شي جوست كل واحد عنده لقب وكا جوست كل واحد عنده لقب وكا باهي يا هيث اش بيك تضحك ما تجيش ماهيش في طبيعتنا لا غير ما تجيش هاكا معناها شنو اللي في طبيعتنا كان تولد فما انستان يقولنا كانك وليد ما تبدلش لقبك اما كانك طفله راهو تمبوغير ظهر فيك انت تخلو الظهر اللي حكيت بوك اثرت فيك ولا زعما بالكش حكيت الورثه هي اللي قلبت لك مخك كي بابا مخلي لي كرهبت العجب اللي نورمالمون تسوى اشطر الاراضي اللي خليهم لاحمد الا ما نعمل بيك العجب ما تولي تسوى اكثر مش واحد رابح واحد خاسر ويزمك اللقب معناتها احنا اخترنا لقب لم
هبلت بيك، قعدت في كرشها 9 شهور، تعبتها، هزتك، حاملتك، سي نورمال باش تعطيك اللقب نتاعها. هذاك هو العرف.